السلام عليكم ورحمة الله. معلوماتنا اللي على السريع أو المعلومة اللي على الطاير اليوم نحكي بها بموضوع المسفاير. شنو هو وشنو الأسباب اللي تخليه يصير؟ للي ما يعرفني، أنا المهندس صلاح الفاضل L1A SE Certified مهندس مختص في الأداء المتقدم لمحركات الاحتراق الداخلي. حتى نحكي بموضوع المسفاير لازم بالبداية يعني نعرفه هو شنو. المسفاير بتعريفه هي اسطوانة فشلت أن تولد احتراق أو تولد انفجار يساهم في عزم المحرك. حتى تولد الاحتراق في داخل أي اسطوانة تحتاج إلى أربعة عوامل رئيسية: السبارك، الجدحة، الفيول، الوقود موجود بالاسطوانة، الهواء، والضغط. هذول الأربع عناصر يتجمعون في لحظة معينة تجيهم السبارك يحصل الانفجار. غياب أي واحد من هذول العناصر الأربعة راح يولد عندك يعني عدم احتراق وبالتالي يصير مسفاير. نجي على أسباب المسفاير، يعني ناخذها من الأكثر شيوعا والأسهل يعني أن واحد يشيكه إلى الأصعب. السبب الأكثر شيوعا هو الإجنيشن، يعني فقدان الجدحة. فقدان الإجنيشن يجي بسبب يعني السبارك بلاج أو مثلا البلاك بمشكلة بكسر أو تتهرب الإجنيشن خارج الأسطوانة، وبالتالي ما تصير بداخل الأسطوانة وما يصير انفجار. أو أكو مشكلة أصلا بتوليد هذه الإجنيشن، يعني ممكن المشكلة تكون بالكويل، بالمجول، تكون بمشكلة بالمجول نفسه أو بوايرات الكنترول مالاته. السبب الآخر ممكن أن يكون باني وسخ ومجمع كربون على السبارك بلاج على البلاك، ومدى تصير مدى يقدر يوصل الجدحة بوقتها المناسب. السبب الأقل من عنده هو غياب الفيول. قد تكون عندك الجدحة يعني موجودة وممتازة وتجي في وقتها، ولكن الاسطوانة بداخلها ماكو وقود حتى يحترق، يعني اكو ضغط وتجي الجدحة بوقتها الممتاز بس ماكو شيء يشتعل، ماكو شيء ينفجر يولد احتراق بسبب غياب الفيول او الوقود. الوقود غيابه لسبب يعني ممكن ان يكون بسبب النوزل مسدود صايره به مشكله انسداد، او محروق بالكامل، او احد يعني الوايرات اللي تساهم بالكنترول مالته صاير بها قطع. السبب الاخر هو البريشر او الضغط، يعني ممكن ان يكون الوقود موجود والهواء موجود والجدحه تجي في وقتها، لكن ماكو ضغط اللي يولد انفجار. يعني يصير احتراق بداخل السلندر، لكن احتراق شيء عادي بدون ضغط، مجرد يعني وقود واحترق في داخل الاسطوانه بلا ضغط بلا شيء، وبالتالي ما راح يساهم بعزم المحرك. فقدان الضغط بداخل الاسطوانه بسبب يعني انه الولفات به المشكله مدى تسد بالوقت اللي يجب ان تكون به مسدوده، يا اما معلقه يعني 24 ساعه تبقى مفتوحه، او صاير بيها كسر يعني معين بحيث لما البستم يجي يضغط وهي المفروض الولف مسدود يتهرب الضغط من هذا الكسر، وبالتالي ماكو ضغط، ما يكون ضغط وقت الاحتراق. السبب الأقل شيوعا واللي ما نقدر نستبعده ولازم نذكره ويرجع إلى أصلا الميكانيكية اللي محرك السيارة أو الكمبيوتر يتعرف على المسفاير. يعني شلون تعرف الكمبيوتر، شلون عرف أنه صار مسفاير بهذه اللحظة؟ الكمبيوتر يراقب دائما حساس الكرنك وسرعته بالاوقات اللي المفروض ماكو يعني كت اوف بالانجكترات وماكو كت اوف بالش اسمه يعني متسارع المحرك او يمشي كروز. السرعه مال الدوران مالته اما ثابته او تصعد بتسارع معين حسب يعني حسب نمط القياده الحالي. فيراقب السرعه مال دوران الكرنك، من يشوف اكو بدا يتباطأ وما عندنا اي ديسيلريشن ولا كت اوف بالفيول، يعرف انه صار اكو تباطؤ لحظي بالمحرك بسبب مسفاير. حتى يحدد بها اسطوانه لازم يسوي كورليشن ويا الكام شافت كام شافت بوزيشن سنسر، ويعرف يا اسطوانه كان المفروض يعني يصير بها الاحتراق باللحظه اللي صار بها يعني اختلفت بها سرعه المحرك نحو الداون، يعني شويه تباطات، وبالتالي يتوقع انه اكو مشكله بهذه السلندر او يقول لك اكو مسفاير صار بهذه اللحظه. اذا اساسا اشاره الكرنك مو سليمه، فامكانيه الكمبيوتر الدقيقه على تشخيص المسفايرات راح تكون خطا. ممكن ان يكون اكو مشكله بحساس الكرنك ويقرا قراءات خاطئه، وبالتالي المسفايرات اللي تجيك هي بالحقيقه لا اكو انفجار، لكن اكو مشكله بحساس الكرنك، والكمبيوتر من وراء هاي المشكله استنتج انه يعني اكو مسفاير صار.
هذه بصورة مختصرة كل ما يخص المسفايرات وشلون تكتشفها وشنو أسبابها. أتمنى المعلومة كانت ممتعة ومفيدة. تحياتي لكم.